ميدان حط الثريا تحت كوعه، يا سمو المرجله يا ما عليها، ما نهب الخصم لو تكثر جموعه، قصة أهل العشرة ما حد بناسيها، لا اعتزينا فالعدا بانت الروعة، روسنا ما تخضع لا لباريها، روسنا ما تخضع لا لباريها. حصريا على قناة قهوة جنوبي HD. فيريجل بعيده قويها، شاعر يجر على طاري ربوعه، شرد بيته تشوش قوافيها، كدد رايات الامجاد مرفوعة، والبيوت تزين فيها معانيها، وارثين قمة المجد وطبوعه، لابت بالطيب مهدان يجاريها، نسل من هو يكسر الضد وجموعه، اخو مزنا سيرته من جهل فيها، عشت يا فاتن وكلمتك مسموعة، الله يطول حياتك ويبقيها، الشجاعة في الرماثين مزروعة، عز صاحبها ولا طمت ما عديها، روسها تطمع ولا هيبة مطبوعة، من قديمة السنين ولياليها، ما نسمع ذروة المجد وفروعه، ربعي السبعان يا حي طليها، اسمنا من بعده ونعمه مطبوعة، جعلت تبداها القصيدة وراعيها، مجدنا حط الثريا تحت كوعه، يا سمو المرجله يا ما عليها، ما نهب الخصم لو تكثر جموعه، قصة اهل العشرة مهدان بناسيها، جمعنا لو يعتزي منها مجموعة، تبني الاخصام عن بكره تبيها، لا اعتزينا فالعدا بانت الروعة، روسنا ما تخضع الا لباريها، ثابت صارت للامجاد موسوعة، واسمها الحالة يروع ما عاديها، القصيد زين لا صار موضوعه، فيريجل بعيدة قويها، شاعر يجر على طاري ربوعه، شرد بيته تشوش قوافيها، كدد رايات الامجاد مرفوعة، والبيوت تزين فيها معانيها، وارثين قمة المجد وطبوعه، لابت بالطيب مهدان يجاريها، نسل من هو يكسر الضد وجموعه، اخو مزنا سيرته من جهل فيها، عشت يا فاتن وكلمتك مسموعة، الله يطول حياتك ويبقيها، الشجاعة في الرماثين مزروعة، عز صاحبها ولا طمت ما عاديها، روسها تطمع ولا هيبة مطموعة، من قديمة السنين ولياليها، ما نسمع ذروة المجد وفروعه، ربعي السبعان يا حي طليها، اسمنا من بعده ونعمه مطبوعة، جعلت تبداها القصيدة وراعيها، مجدنا حط الثريا تحت كوعه، يا سمو المرجله يا ما عليها، ما نهب الخصم لو تكثر جموعه، قصة أهل العشرة مهدان بناسيها، جمعنا لو يعتزي منها مجموعة، تبني الاخصام عن بكره تبيها، لا اعتزينا فالعدا بانت الروعة، روسنا ما تخضع الا لباريها، ثابت صارت للامجاد موسوعة، واسمها الحالة.